السلام عليكم، صباح الخير على اخواننا واصدقائنا ومتابعينا الحلوين. شلونكم اخوتي اصدقائي حبايب القلب؟ تحية صباحية من اخوكم ابو فهد. يابا قلت لكم اني محضر لكم مفاجأة. هذا سمبا طبعا جايبه وياي اليوم. يابا هاي المفاجأة اللي قلنا لكم عليها، الحمد لله والشكر. اشتريت حديقة. اني واعدتكم قلت لكم كل شيء اصور لكم ان شاء الله. يا اسم الله الرحمن الرحيم. هاي اول يوم النا بيها. يلا تعال سمبا. هذا شلع قلبي، لو ما جايبه وياي احسن. بسم الله الرحمن. حبايبي واخوتي، هذا المدخل مالتها، هاي الباب طبعا. هاي اشتريتها هي وغراضها اللي بيها، طبعا بعدنا كل شيء ما مشتغلين بيها. هاي صورت لكم وراح اصور لكم ان شاء الله ايش راح نشتغل وش راح نسوي بيها وش راح نعمر بيها. طبعا هاي حديقة بصفي، ما بيناتنا سياج. هاي لازم اقطع منها اول شغلة، اسوي سياج منها عندي. زين، هاي سياج اسوي منها واطلع قبل. هاي الحديقة يعني اهلها ما يجوها، مهجورة. زين، يعني حتى هو صاحب الحديقة قال لي صار لي تقريبا 5 سنين بيها ما يوصلونها. هاي مثل ما تشوفون وضعيتها، فاني للاحسن نقطعها ونخلص من عندها. زين، هاي طبعا سياج يراد لها، هذا الزرع كله ينشال. هسه يجون الشباب يوصلون على كيفنا، شوية شوية نبلش بيها. هاي شوايه، هاي كبداية نخليها نتونس بيها، وبعدين حنشوفكم شلون ترتيب راح يصير وشلون شغل راح يصير بعون الله. وانتو ويانا نشوفكم كل الجديد. طبعا حديقة كلش حلوة، المزرعة كلش حلوة، حديقتها مساحة بيها كلش حلوة، يعني مساحة كبيرة حيل. زين، هذا عندنا سياج راح يجي منا، لازم ينقطع ويا الاشجار ويطلع قبل. هاي بالنسبة للحديقة الامامية، هاي تصير قاعدة هنا شوي ممار من هنا نرتبها شوية شوية. طبعا هي متروكة، صاحبها تاركها. هاي مزارع طماطة هنا. هسه خلني اجيكم على البيت. هذا البيت مالتها، هذا البيت مالتها. طبعا كلها يراد لها ادامه. زين، هاي هسه انا طلعتها هاي مال بيها خوش شغلات يعني. هاي مال ثيل، عندنا هذا مخزن. هذا ان شاء الله اني راح افلشه كله، اسوي مطبخ، التسهيل من الله. هذا مسوين حاطين بيه عده هم. زين، هاي الباب مالته، وهاي ترسانة البالكونة مال الكوخ. الحمد لله والشكر، صبرنا ونلنا مثل ما يقول. قريبة على بيتي، تبعد عن البيت تقريبا شي 5 دقائق. هذا منظر الكوخ من برا، هذا المدخل مالته. طبعا اخوتي انا صورت لكم، بعدني كل شيء ما مسوي بيها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. هذا من الداخل. هذا السقف لازم ينقطع، يصير له سقف ثانوي. قلت لكم هي صاحبها شوية هاملها. زين، هنا النظام عندنا الحدائق المزارع لك حق تبني 16 متر. زين، بس احنا هاي ما بيها بناء 16 متر، ماكو. يعني قلت لكم راح اسوي مطبخ ان شاء الله، اسوي مطبخ هنا، واسوي بظهر هاي، بظهر هاي اذا واضحة وياكم، هاي باب تنفتح بظهرها، اقدر اسوي غرفة ان شاء الله، واسوي حمام تواليت. زين، هذا سمبا دا يهنجل. ايه. هاي الحمد لله والشكر، هاي راح نبدي وياكم شوية شوية نرتبها ونشتغل بيها. هذا كله على مود الحمام، هاي كله على مود الطيور. زين، كل هاي الهوسة على مود الطيور. طبعا هذا السياج النا، هذا منا، هذا منا، اذا واضح وياكم، منا وانت طالع لحد هاي الشجرة. هذني لازم اشيلهن من هنا، هذني لازم اشيلهن من هنا، لان هذا طريقنا يصير الي. الطريق هذا، هاي مو الي منا. زين اخوتي وحبايبي، هاي طبعا الاشجار ذني اقصهن. هذا البيت من الخلف لا واضح وياكم. هاي طبعا كلها تنقص وتتنظف. هنا اذا الله سهل وراد، هاي المساحة لازم احفرها، اساويها واسوي لي بيها غرفة. هنا بهاي المساحة تصير غرفة كبيرة راهية ان شاء الله. نسوي لنا غرفة وحمام. حبايبي واخوتي واصدقائي ومتابعينا، هاي كلها اليه، بس ما اقدر اطب لكم لي جوا. هذا تانكي هم اليه مال ماي، هم لازم. هاي كلها يعني شو اقول لكم، مسافة بعد فد 20 25 متر اليه. شوف اذا واضح وياكم، هذا مسوي، بس ما اقدر اطب. هذا الحيوان وياي يلحقني وخاف اكو شيء. يراد لها شغل، يراد لها تعب. بالنسبة للحمام والبراجة والترتيبات كلها راح تصير بالاخير. الحديقة الامامية راح نسويها قاعدة عائلية وشغلات ما شو، ونسوي لكم بروجولات حلوة يعني وياها. وهاي بالاخير كلها راح تصير للحمام. راح اسوي محمية كاملة مال زاق، مال مطيار، مال الحمر، الزواجل. نسوي تشكيل زبيريات، بعد ما عندنا عذر، كل شيء موجود عندنا. التسهيل من الله. يراد لها شغل ويراد لها تعب ويراد لها صرف. زين، بس نقول الف الحمد لله والشكر، فضل رب العالمين. كنت ادور بعد ساعة، نص ساعة، ثلاث ارباع الساعة عن بيتي، الله يسر لي هاي 5 دقائق من البيت. زين، هم نصير قريبين على الحمام وهم من داريهن وهم من نوع لكم. طبعا المزرعة بها اشجار وبها زرع وبها ثمار. زين، هسه اصور لكم اياهن. زين، شوف هذا، لاحظوا وياكم هذا شلون البلبل الالماني هذا الواضح عندكم على الاشجار اذا تشوفوه. زين، وهم نسوي لنا بيها محمية صغيرة نشكل لكم بيها حيوانات. هاي الهوسة والدق واللطم كله على مود الطيور. زين، ومن تجي تسولف يقول لك ها يابا يراد لهن صرف، يراد لهن تعب، يراد لهن مداراة. اقسم بالله العظيم يعني هسه واحد من الشغل راح يقوم يقضي وقته هنا. حبايبي واخوتي واصدقائنا ومتابعينا، ها طبعا مولده بيها، هاي هم مولده. طبعا هسه نرتب احنا، ما نخليهن هيك. هسه اشوفكم ان شاء الله واصور لكم اول باول شي يصير ويانا جديد اصور لكم. المحبي متابعين ايضا المزارع، اني طبعا عندي هواي يعني اتابع هاي الامور. هاي هنا طماطم بيها. حبايبي واخوتي واصدقائنا، لا تنسونا بال like والاشتراك ودعم القناة حتى يوصلكم كل جديد. اخوتي واحلى المتابعين، تحياتي لكم، اخوكم ابو فهد من المانيا. تعال سيمبا.